Salam, Inch'Allah, اليوم نخدمو exercice le chapitre 1 من le modèle thermodynamique 1. Donc, تمرين كيقول soit la forme différentielle suivant dp égale à moins rt sur v moins p au carré plus 2a sur v à la puissance 3 fois dv plus r sur v moins p fois 2t. بالنسبة ل a, p et r sont constants. أول question كيقول montrer que dp est une forme différentielle totale exacte. Deuxième question, intégrer dp. Donc, on a la forme différentielle dp fois 3 constants. A, B ou R sont constants. On fait deux variables, les هما V ou T. Donc, quand je vois le شكل dp égale dérivé dp par rapport à V, il y a variable T constant fois dV, اللي هو هذا وهذا مضروب في dV plus dérivé dp par rapport à T les variables au V constant fois dt بالنسبة لهذا الجزء راه هو هذا اللي هو مضروب في dt. دونك شنو هو الشرط باش نقولوا شي لا فورم ديفونسيال توتال اكزاكت هو خاص يكون عندنا ديريفي بارسيال كومبوزي ديال بي ديال في و تي متساويين. ولكن قبل ما نديرو ديريفي بارسيال خاصنا اول حاجه نحطو هاد الجوج. الوغ عندنا هنا ديريفي ديال بي بارابور ا في اللي هو هذا حطيناه هنا، وديريفي ديال بي بارابور تي ديال في كونستون حطيناه هنا. دونك اجي نديرو دابا ديريفي بارسيال. دونك باش نفهمكم العلاقه ديالو راه هي هادي. دونك اول حاجه شنو كنديرو، كنمشيو ليكواسيون هادي اللي ديريفي ديال بي بارابور في اللي هادي وكنديريفيو تي. دونك الا جينا نديريفيو تي في هاد ليكواسيون في هاد لا فورم شنو تعطينا؟ عندنا هنا موان ار فوا تي سور في موان بي او كاري بلس 2 ا سور في 3. الوغ اللي بغينا نديريفيو تي هنا شنو تعطينا هي موان ار سور في موان بي au carré. وهنا معناش تي، دونك هاد الجزء اللي ديريفيناه بديال تي تعطينا زيرو. دونك نديرو هاد ديريفي بارسيال. دوزيام ديريفي بارسيال بالنسبه لهذا غادي نمشيو لا فورم ديريفي ديال بي بارابور تي اللي هو هذا، واشنو غنديريفيو في. دونك ديما كناخدو هادي كنديريوها في هادي. دونك هنا بغينا نديريفيو في شنو تعطينا 1 sur x ديريفي ديالها ايكالا موان 1 sur x او كاري. كذلك هادشي اللي غنطبقو هنا تعطينا موان ار sur v موان بي او كاري. دونك هادو متساويين. دونك كما قلنا الا كانوا متساويين غنقولوا هاد لا فورم est une différentielle totale exacte. Donc c'est le critère de Cauchy est vérifié. La question B كيقول لنا intégrer dp. دونك كاين شي تمارين ولا في بعض لي زيكزامبل كيجي ديريكتوم يقول لك intégrer dp. دونك قبل ما تبدا خاصك تبين بليك لا فورم est une différentielle totale exacte بحال هكا. دونك دابا اجي نديرو l'intégration ديال dp. اول حاجه كناخذو كنمشيو لا فورم ديالنا كنشوفو الجزء اللي صعيب اللي طويل ولا اللي صعيب. دونك صعيب نانتيغريو. دونك عندنا هذا وعندنا هذا، شكون اللي صعيب؟ هذا. دونك شنو كنفترضوا بلي في ايكالا كونستون. دونك ديريف ديال شي كونستون كي ايكالا زيرو. دونك ايكالا زيرو. دونك اعتبرنا بلي هذا ديال في ايكالا بلي في الفاريابل في كونستون. Donc de V égale à 0. غير كنفترضوها. اوكي. دونك دي بي شنو كتساوي لينا منين دي في égale à 0. دونك هاد الجزء كامل غيمشي لزيرو غتبقى لنا غير هادي. دونك égale à R sur V moins R sur V moins P fois dt. مزيان. دونك نديرو لانتيغراسيون. عندما نديرو لانتيغرال ديال هادي دي بي égale à RT sur في موان بي. دونك هذا هو التكامل ديالها. دونك حنا عندنا بارابور تي، دونك عفوا بي ايكالا ار تي سيغ في موان بي بلس واحد الكونستون ديال في. دونك دوزيام ايطاب شنو كنديرو؟ كنديريفيو هاد لا فورم ديالنا، هاد ليكواسيون ولا لا فورم كنديروها بارابور في لا تعطينا موان ار تي سيغ
في موان بي او كاري بلس سي بريم ديال في. اوكي هادي شنو كتساوي لينا في لا فورم ديالنا؟ هي هادي، عفوا هي هادي. دونك شنو كتساوي لينا؟ هي اللي كتساوي لنا الجزء كامل. دونك غادي نحطو ديريكتومون موان ار تي باش يبان لكم مزيان سور في موان بي او كاري بلس دو ا في 3. دونك اش كنلاحظوا هنا كاين واحد الاختزال اللي غنختزلو هادي مع هادي. دونك هنا شنو غادي يبقى لينا؟ غتبقى لينا سي بريم ديال في ايكالا دو ا سور في 3 ياك. دونك سي بريم ايكالا دو ا سور في 3. دونك شنو خاصنا نديرو؟ عفوا شنو خاصنا نديرو هنا في هاد القضيه؟ خاصنا نديرو الانتيغرال. دونك سي ديال في الا بغينا انتيغريو هادي شنو تعطينا؟ هي دو ا سور 1 سور في 3. باش تجيكم ساهله غنطلعو 20 نطلعو الفوق تبقى لنا تولي لنا هي في على بويسونس موان 3. دونك دو ا ايكالا في موان 3 في 2 دو في. اوكي دونك شنو الانتيغرال ديال هاد؟ الوغ حنا عارفين الانتيغرال ديال ا اس ان ايكالا ا ان بلس 1 sur n plus 1. Donc moins 3 plus 1 égale à moins 2. Donc l'intégrale est égale à 2a fois v moins 2 sur moins 2. Donc هذه la constante v. Donc كاين واحد الاختزال عاوتاني هي 2 مع 2 غتمشي غتبقى لنا constante ديال v égale à moins a v moins 2 égale à moins a sur v au carré plus واحد لا كونستون. دونك خرجت لينا بحال هكا. دونك هاد موان 2 رجعنا حطينا لتحت باش تبقى ديما بوزيتيف باش تبقى بوزيتيف. دونك شنو غنديرو؟ غادي نجي نرجعوها، غادي نجي نروبلاسيوها هنا. دونك دي بي égale à rt sur v moins p moins av au carré plus k. عفوا هنا ردنا الانتيغرال خاصنا نحل الديريف راه حيدتو لنا. دونك هذا هو لانتيغراسيون ديال دو بي غتعطينا على هذا الشكل. واخا نقدروا ناخذوا دي تي ايكالا 0 زعما نفترضوا باللي تي كونستون. دونك دي تي ايكالا 0 غتعطينا نفس الريزولطا بحال. دونك انت ديما كتمشي لي صعيب نفترضوا كيساوي كونستون باش تساوي دي في ايكالا 0. دونك هذه هي بي ايكالا ار تي سور في موان بي موان ا في ا سور في او كاري بلس كا. دونك كاين واحد لا لوا اللي كيحيد لينا هاد كا اللي هو لا لوا دو ليميت. غادي نشوفو دوزيام اكزامبل ان شاء الله في لا فيديو بروشين. غنديرو دوزيام اكزامبل وفي نفس الوقت نديرو لا لوا دو ليميت وغنحيدو هاد كا تبقى لنا غير بي ايكال ار تي سور في موان بي موان ا في او كاري.